محمد السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا الله يا رسول الله. السلام عليكم، واش راكم؟ صافا. اليوم جيت ندير لكم الدواره، ولا كاين دي كوتي يقولوا الكرشه، حنا الكوتي تاعنا نقولوا الدواره كما كنتوا تشوفوا فيها. غنديروها بكبوكه اليوم. انا الدواره تاعي هذه ديجا غسلتها، نقيتها، كرتها، جلي غراتي، جي بيان لافي، مازال برك ما قطعتهاش، دوك نوري لكم نقطعها مورسوات دي مورسو. اي بوغ هاد البكبوكه لازم لنا كرشه ولا دواره. اي بوغ لا صوص تاعنا عندي 2 زونيون غابي بلس 4 غوس داي، عندي دو بوا شيش، دي كورياندر، دو طوماط كونسونطري، عندي de l'huile, le poivre rouge, le sel, le cumin et poivre noir. نعاود بوغ هاد البكبوكه يلزم لي 2 حبات بصل كبار، زدت لهم 5 سنينات توم. هنا انا جلي رابي ايسي. هنا عندي طوماط كونسونطري، وانا جو يوتيليزي اوسي كولي طوماط، لا بوري دو طوماط. ما عنديش طوماط حبات، دونك جوتيليز طوماط كونسونطري بلس كولي طوماط. عندي هنا حميصه، عندي حشيش شربه، قزبر، الزيت، عندي فلفل عكري كيما تحبي، حار ولا دوب، عندي الملح، الكمون، فلفل الكحل، وبيان سور الكرشه. اي بوغ الكرشه اون بريفيرونس نطيبوها في لا كوكوت، هكا تجينا بلو فاسيل وطيب بالخف. اي بوغ لي ليغوم اوسي انا جوتيليز 2 كورجيت، تحبي اوسي تيوتيليز لو نافي، هي لازم لها القرعه واللفت بوغ البكبوكه. نبداو نوري لكم كيفاش نقطع الدواره تاعي، الكرشه تاعي. نحكم نبدا نسا. Je coupe comme ça des petits morceaux كيما كنتو تشوفوا. كاين اللي يخلوها ما يكرطوهاش، كل واحد الجهه تاعو. كاين اللي يقول لك الكو في لابو، كاين اللي ما يحبوش، كل واحد كيفاش يديرها. حنا جهتنا نقوها، نكرطوها، نقطعها هكا طرف طرف صغار، ومن بعد نوري لكم نبداو نطيبوا فيها. هنا قطعت الدواره تاعي لي تريبل، je l'ai coupé des petits morceaux كيما كنتو تشوفوا. on passe directement à la cocotte. نديرو 2 cuillères de l'huile، 2 مغارف زيت. ندير الكرشه تاعي، هنا كما قلت لكم درت 2 زونيون بلس 5 غوس داي، 2 حبات بصل مع 5 سنينات ثوم رحيتهم. هكا هنا كما قلت لكم انا ما عنديش طوماط، حبات الطوماطيش، درت لا بيوري دو طوماط كما كتشوفوا. ندير 2 كويير، شويه باش ما تجيناش قارصه، باسكو جو يوتيليزي انكور طوماط كونسونطري. ونزيد مغرفه تاع طوماطيش كونسونطري كمسا. نخليها تتقلى واحد 5 مينوت، واحد 5 دقائق، ونكملو. هنا بعد ما انا ليسي 5 مينوت تقلات شويه، نبداو نديرو في لي زيبيس تاعنا. بوغ البكبوكه انا ندير الملح،
عندنا الكيما الكمون، بوافغ نوار فلفل الكحل، وعندي فلفل عكري، فلفل حار ولا دو كيما تحبوا. انا هنا درتو حار. هذا واش عندنا بوغ البكبوكه. قلنا بوغ لي زيبيس عندنا السال، بوافغ نوار، الكيما اي بوافغ روج. هنا لي تريبل تاعنا كيما كنتو تشوفوا الدواره تقلات. نبدا نمرق توجور بالماء سخون، نديرو الماء سخون لو تياج. نزيد لي بواشيش تاعي ونغلقو على لا كوكوط تاعنا. نعرفوا بلي الكرشه تشد الطياب، دونك نخلوها واحد 15 مينوت اي ابخي نشوفو. هنا حليت لا كوكوط تاعي كما كتشوفوا. انا راني شفت الكرشه تاعي راهي طايبه، تقدروا تذوقوها ولا تقطعوها بالموس كنت تشوفوها ولا طابت لكم ولا ما طابتش. نزيد عليها كما قلت لكم انا درت الكورجيت، زدت حبه لفت يسي كيما تحبوا ديروا، تحبوا ما ديروش. النافي بليس الكورجيت. ندير لي ليغوم هادو، كاين اللي يديروها سون ليغوم، ما جو بريفير افيك الكورجيت والنافي. يبقى لي حبه حار ابخي على فان نرميها. نخلي الكورجيت والنافي تاعنا يطيبوا، نزيد نمرق شويه، نزيد نغلق لا كوكوط ونخليها ماتنو 10 دقائق برك طيب لي الخضره برك ونطفي عليها. هنا كيما كتشوفوا لي ليغوم تاعنا يسون كوي راهم طابو. خليت ان بو دو صوص، درت اوسي دو بيمون يسي ابخي نمرقها شويه، خلينا شويه ان بو دو صوص. et à la fin كيما قلت لكم هنا عندي القزبر الكورياندر نديرو من الفوق كوم سا. ونطفي على الدواره تاعنا ولا على الكرشه. ابخي نوريها لكم في لاسيات واجده. الدواره تاعنا راهي واجده كيما كتشوفوا، لي تريبل ولا الكرشه. جاسبر كو تعجبكم لا غوسيت اللي درتها لكم. كيما كتشوفوا عندنا الكورجيت يسي، النافي، تحبي تزيدي شي قزبر من الفوق ديري. ما بقى لي غير نقول لكم بصحتكم، وما تنساوش لايك et abonnez-vous sur ma chaîne sur Instagram et à la prochaine vidéo ان شاء الله.